هذيك التبه معنا، هذيك التبه. هذا ما تبين المخارق دروع هذا. هذيك التبه معنا؟ لا ان شاء الله معنا ان شاء الله. امشوا عليها شباب. هذيك الابنية مع مين؟ هذيك الابنية اللي هني كلها معنا هاي. الدبابة كانت عم تضرب عليهم على الشباب. يا ابو.